من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. الله أكبر. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. الله. السلام المؤمن المهيمن. الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. نعرة تكبير.